استمديتما معناين تبادوتينو في اليوتيوب أزول جايدا غدور يسفولاي الدغديون ميكير غماس يا تسديت نغديو سارو يغان يا يويز اللي غدا نسول اللي غدا نزري يا يويز يا نزور مقورن أسمون نتوخت الروايس نسوس وليان أمداكلني الحاج محمد أجاحود البنسير الحاج أحمد الريح سلفتي لأن اختيس مقالين الحاج أحمد الريح نير دا خرطوش دا يقلين الرئيس أحمد مسكين يا توخت يا نازور كل نسوس أردي ستمون أردي سني تمون غماس نمايس اسمه ماس الشهر ويروي الستان نغدا أيور نغشت يغديوشكا سسنفو أيور سنفو أما ومدو تيجان دون مغور نسوس ومالك أنضم مقورن رايس الحاج إبراهيم بيهتي غيا ويزنس ليسكر غا 90 غماس المعذر نيغ اللي غا يساول نيت في قلين سعيد أشتو تم سعيد أشتو تي قلين والبنسير نيغ خطا تسفيفتا تقوت ويني ورا كيزري غير غينا ربما يختلا تيزير تنزري ورتلي تنزري زكا راه كيزري غير غينتقد المجموعات غير غينا أمارقاد من الرباب هاتي تدار وقتر تيتفال غير التيروبا يسولف الاسم تيسولف مال كلو تيسولف في تنتخوسيوين وكان ريغا هذا وندا غزري غير ميكو مركان شكون تليسني غبيه تي ديقلين سعيدة شو دلحسنا زروال ديقلين إبراهيم إبراهيم اللي مزيم أشوف تمران ربي في اللازم مازال الحسين أشوف ماشي إبراهيم بالفا إبراهيم مسلم جمعة إبراهيم اللي مني كان إبراهيم بن محمد أشوف الحسين بن محمد أشوف كان تروا ولد ماس نفاس إبراهيم أبن الفعل خليت سمية إبراهيم أبن الفعل خلي سو زروال لأن الحسنة زروال سينا كان تروان تايتماتين ياوي غوادو التماس نخوا ياوي غوادو التماس نخوا ما غير إلا جات التعريف من نستوجع من الرئيسة غير كان أنه الرئيس واشو كله اللي نحسنو به أحمد بن العيد الحاج الدرغي نيت مفلح توقت من الرئيس التنين السوال حاج بالعيد يقعد زنيت لي سوال نسنيح ولكن وراسل سي سوال غمار المس يجي نبودر على التنين نيح يجي نبول حسنا التنين نيح نكي أي تسحل التنين نيح التنين نكي نيغ أشكو يغنوش كنسموكل من يقودن من تسقى يقودن ومورنا نغدخت مازلتنا غير التنين نيغ توتي غير التنين النيح نيح التنين أيتو قدير أشلوكن مست تزنيت السحل أقلو أيتو زغرنا إبراهيم الأحوال المعذر أد نتقرب دير سموك نتقرب تنزي غيلي قام لوطا لاخصاص منيغاك يمجاد منيغاك راه يترخا منيغاك يتبع عمران منيغاك يحاحام منيغاك يمنتاقن منيغاك يرقيت منيغاك يدو محمود منيغاك البنسير منيغاك مزوضة منيغاك يمتوقع منيغاك يدويران منيغاك يسكسوان منيغاك أمزميز منيغاك يفروقن منيغاك أيت كلشي منيغاك توقت أي اللي قودن المجتمع المغربي منيغاك يرداغني تيصوا ولوز تغلي داك سكرتار طاطا نيخاك كان لغا أي قودن ني غيتواش سكناد غير ما لقيت ميدان ما فات بهرا
تحقون غوين اللي التنين اللي غير التنين هو معنى اللي التنين معنى اللي التنين النيحك دايقا نيح هاتي شرح امتياز فسرنت يسلماد نض الأساتذة إننا كدرار يقور هاري التنين الخاد الغا لوطا إيقا يرحى هاري التنين الحا وكان نيغ الحج أشكون سعيدة تقول جولت انت فتاينا النيغ غمر جنس ولا بيهتي ولا شكوك كل الروايس حتى الفطواكي اللي كانوا وين فطواكي غدمنات إقليم دمنات ويني مقرصوص أريتيني نيحاك الجلو مرقيس إلا غيس إلا ما نغيس إنا نيحاك إلا ما غيس إلا ما غيس إنا نيحاك نيغ نتا غاية دوريكي أموكريسي جات أنه أرسي أماري أري سوال قداو منا هاتي اللي سبتيني غمار إلا غيسي ليس قدام نشكلي يمكن ونلينس غا اختوسنا اختسكلا اختيسي قدام دو سوير اللي لكم غا المعلومات اللي دارت لانين وريمكن التنتين نزري وران تزري تنشكلي دار كيلان أما سا مغايلي تسنت باش كنت تزريت راه تخسرت كنا جغد خطا اللي غينا إوا يخفينو هذا حتى ولات الكل إوا مرحبا كنت استشغيت ما هذا السلم نغي يسكريش الانتقاد للمجموعات لأن حتى هاكو نتلا ديت المجموعة أنا مازال تموت غالا الصونوتينس إلا يسخرا تشاش خلاص صونويان نتحقق واش تزلها لي زيسات تخسرنا ولا مي يقرغيني المجموعات
اشرح لك عيوني وانا احلم في طول حرمة انسان كله شيخ خطوري وانا احلم فرحت ريحة زفر وليتيني كاني وانا احلم شوف رحلة بين ونكون كلنا السينما حبيبي وانا احضر التحلف السبوع انت سنا حلولي وانا احضر إن الفرحة يتحت تسويني مالي وانا احضر تدرك شو سنقف الساعة ولا زوز قالت كلمة زيني وانا غلطان اللي حنت رايت بدن قالت نتنحي وانا غلطان عجوزي تبين الفنسر كله ما نكني وانا غلطان حكيتي حماك تلقى عمرك تعرف لما تموت تلقى الفم بعد تذكر البحر حكيتي حماك عشكنتي تموتي وانا غلطان عشكنتي بطاري زنزار ما خوتي في اللحي وانا غلطان تلقى الفم ما كنت في الله يهمو جبوري فقط لكاتوني كاتي وانا غلطان يطلعوني في اسم المعيشة تنسوني سنيني وانا غلطان يحبني الزرع الشباب يشكر شيتي بنتي وانا غلطان لا شوفوا المسكينين وفلسوني هاي اللي كتافوني عقلك كاتوني كاتي وانا غلطان وفي سين متنغيلي شكرا هو بادئ قبل الحركات وفي سين متنغيلي شكرا يوري وانا غلطان يبرد الهوى بنسى كل حركتي وانا احضر اخي كان زي بابا لانه على طريق وانا احضر لكن الوقت هذا ترزح ولا نكنتي وانا احضر يحس رحت ملاجئ وفوتاتوني وانا احضر يعيشنا في المكنات كنا ما كنا
سيرات الكلاني ونحضر أخينا حديث لما الجرحى نسيان القلي ونحضر أخو انت جاي لك اسمه قلي يحكني ونحضر أنا من عين ضحك نسكن ما ترياني ونحضر أخليك وقلي جاسني من اللي يقبل تغني اللي راك نيوت أخليك وقلي جاسني شكل علي ونحضر إليك وانتقل وراتبتي وبحضر أخلي حسك بالخير أنا وبخير وبحضر عشر جوج واحد كاسة عشر شجع رسمك أسمني أفكرش نفسي ضحكي حسك ترمني وبحضر أولا سنتي جيجا في بريد أولا شفتك قبل أن ترسمتي وبحضر والله هذا مش هجة كون تفلوين عزم شوشون كل قتل ولا تسويني ومحرم أيامي فرانا شكل فرحنا حلمي ومحرم والله هذا فرص عيونك فخني ومحرم يصبتي عزمنا تشطح انت ومحرم يسنتي جلو فالكرم سيقيني ومحرم الزرور سورة جند الهواء غير ترسل في الهيتمة مخطوفيت وين غير مخطوفيت إلا غدا ومسكين ربما إلا قيس هذا مسكين إلا قيس مولاي عبد الله العلوي إلا قيس كرطوش إلا قيس يتوكت نغوايس كرا يرمي كرا يموت كرا لا إله إلا الله أكلي سنة أكلي تكمل تميم تم سواتايا مرقا كيدي كمل ربي كيينيت هاتي غزان أكلي تكملتو الجوت غاما سواتايا مرقا كيدي كمل ربي كيينيت إنا تخطايا وكان هنبيه تاع كلي سني هاتي كاع إيا اللي قال البحر وريكي كرا الرئيس اللي يسهل هنبيه تي
دابد الحاج أحمد الريح دول بنسير كراداد غمسن الدومينو ماري هاتيكان أسن زايد برغوت القماس نيجوي وخور تسجلنا ركنا ماري لا نغيا لا مرويس إسكا وين ماري نغوي شكون يغنوش على القيادة البنسيرت أمر اللي تقصد اللي تسخف سعيدة الشوق دول البنسير هاتي وين برغوتاينا زري والي زرت ماني كايكا زرت ماني مش وين برغوتاينا مريان زرنا من كايكا أمر غير صان أمر غير دان أمر غير زديقن أمر غير ستوان تنمير تايتما أفلوم السوق أرتا ولا يغني أر الفيديو يغني تغني تقدر هاد الكمغ اللي سميتوش كنت يجيب الضغط لي يقول الفيديو راه ديك الزرير غير اللي غير بدر سعيد ديك الحاج المنسير اللي غينا تيدان كلو تمران ربي فلاسن ارتكلي تيغنينا يتما سرفته أركن بهراس نمير هن سنغيجت نديديت اللام سنغيجت ديديت معاوهم سنغيجت سترام واللي حملنين الخيرة هن تنموت تسجل خطان ميرت